السلام عليكم طلاب ثالثة ثانوي، يا رب تكونوا بخير. معادنا النهاردة إن شاء الله مع منصة حصص مصر، وهنحل فيها النموذج الاسترشادي الأول. هنحل إن شاء الله كل النماذج الاسترشادية الموجودة فيها، وهنبدأ النهاردة بالنموذج رقم 1. تعال نبدأ مع بعض. Question number 1. Light which can make people's skin become darker is space rays. إيه الضوء اللي بيخلي جلد الإنسان أكثر اسمرارا؟ هو مين فيهم؟ أيوة، ultraviolet. The second question. I asked my friend to use her mobile phone to space an urgent phone call. طلبت منها انها استخدم الموبايل بتاعها اعمل بيه مكالمة عاجلة. عندك الكولوكيشنز الموجودة عندك في المنهج من اخطر ما يمكن. Make an urgent phone call. Number 3. You should space some certain qualities beside your qualifications to get a good job. لازم يبقى عندك بعض الصفات التانية بخلاف مؤهلاتك عشان تقدر تحصل على وظيفة كويسة. You should space some certain qualities. You should have some certain qualities. The second sentence. Our real space should be people's mind to build a good bright future. اهتمامنا الرئيسي مفروض يبقى بعقول الناس عشان نقدر نحقق مستقبل أكثر إضاءة ليهم أو مستقبل مبهر. اهتمامنا الرئيسي أو استثمارنا. Our real investment. استثمار. Then question number 5. This company has a good economic reputation because of its high quality. الشركة ليها سمعة اقتصادية عالية جدا لأنها بتبيع منتجات عالية الجودة. High quality مين تحت معناها منتجات؟ أيوة مستر، كلمة products. Has a good economic reputation because of its high quality products. Then number 6. After this long drought, the plants need to be. بعد الجفاف الطويل الزرع محتاج يحصل له ايه؟ محتاج يتروي. مين تحت معناها يروي؟ ايوه irrigated. ليه جايبينها في البوست هنا؟ لان السنتنس اصلا باسيف. The plants هيروي نفسه ولا محتاج حد يرويه؟ محتاج يتروي. The plants need to be irrigated. وممكن اقول need ing need irrigation كnoun او ing يعني. Then question number 7. Some animals can live in extreme weather condition. The antonym of the word extreme is. بعض الحيوانات ممكن تعيش في ظروف مناخية قاسية. عندك كلمة extreme معناها قاسي. تعال نشوف، هو عايز الانتونيم، عايز الأوبوزيت بتاعها. مين تحت الأوبوزيت بتاعها؟ severe و serious و dangerous كلهم معنى واحد، فأكيد هنختار moderate. moderate معناها معتدل. Then the second sentence, number 8. I refuse to buy the mobile because it would be against my father's will. ما رضيتش اشتري الموبايل لأن ده ضد رغبة بابايا. عندك في منهجك كلمة will من أهم كلمات منهجك، معناها إيه؟ تيجي بمعنى وصية وإرادة وعزيمة وسوف. أنا هنا معناها إيه؟ ضد رغبة بابايا، رغبته اللي هي مين؟ desire. The second sentence, number 9. Dr. Magdi is a famous doctor. دكتور مشهور. He graduated space medicine 20 years ago. أنت أخذت طول منهجك كذا مرة كلمة graduate يتخرج. graduate from a faculty و graduate in الفيلد اللي هو تخرج منه تخصصه، وهنا بيكلمني على التخصص في مجال الطب، فأكيد هختار he graduated in medicine. Question number 10. The word separate can be used as. فكر كده في كلمة separate. أنت أخذتها قبل كده separate كverb معناها يفصل، و separate مفصول، يبقى verb و adjective at the same time. A verb and an adjective. The second sentence. A deep wide hole that's usually filled with water that's dug around a place or a castle to defend that is called a or an. الحفرة الكبيرة اللي بنملاها مية عشان بندافع فيها عن مكان بنسميها الخندق المائي. كلمة واخدينها في الستوري هي كلمة ايه؟ هي كلمة موت. Then, the space between Canada and the USA is the longest in the world. شوف كده الاختيارات. الكاسل between them ولا البوردرز الحدود؟ أيوة، نكمل الباقي برضو. places ولا walls؟ أقرب إجابة ليها هي borders. الحدود ما بين كندا و USA is the longest in the world. Then
The second, 13. They were traveling and spent their night at a small space by the road. كانوا مسافرين وقضوا ليلتهم في مكان على الطريق. ايه اللي ممكن يقضوا ليلتهم فيه؟ الفورت القلعة ولا المانشن القصر؟ السيلر القبو أو البدروم ولا الان الفندق الصغير؟ So a small inn by the road. Then the second, space when I had lunch. خلي بالك دوت question. فمحتاجين WH في البداية ووراها verb. دور على WH و verb وراها. الأولانية WH وراها you pronoun مش عايزها. where وراها pronoun مش عايزها. where وراها برضو pronoun you مش محتاجها. الوحيدة اللي هختارها عشان دوت question هي الأخيرة. Where were you? Where were you when I had lunch? أنت كنت بتعمل إيه لما أنا كنت بتغدى؟ I wish, question 15. I wish I space something to eat with me at the park. There is no restaurant here. لو تفتكر الرول بتاعت if only و I wish في آخر منهجك كنا بنقول لو نفسنا حاجة تحصل في الفيوتشر could or would. نفسنا حاجة تحصل دلوقتي at present past simple. بنتم على حاجة حصلت زمان أو بتمنى كنت أغير حاجة في البوست past perfect had plus ال PP. انت هنا ممكن تتخدع. انت هتقول there is no restaurant مفيش restaurant ده present فانت ممكن تختار البوست. لا اهدى عن نفسك شوية وشوف. عيش اللحظة في السؤال. بيقولك أنا أتمنى إني كنت أخدت معايا حاجة أكلها في البارك. There is no restaurant here. مفيش هنا أي مطاعم. يعني بيندم على حاجة في البوست. بما إنه بيندم على حاجة في البوست تبقى had plus ال PP. had taken. كان نفسي أجيب معايا حاجة أكلها. Then the second sentence, question 16. If I got my mobile fixed, I space you. عندك if بكل حالاتها درستها مع آخر 3 units موجودة عندك في المنهج. بص كده على اللي بعدها انت شامم ريحة positive هنا. ايوه فعلا have or get something done. الموبايل بتاعي اتصلح يعني اتفقت مع حد يعمل لي حاجة. got هنا past simple. بما انها past simple انهي case في if اللي كان بيجي وراها past simple؟ ايوه second case. بما انها second case شوف السكند case كان بيقول لك ايه الجزء الثاني منها would plus infinitive. دور لي على would plus infinitive موجودة عندك تحت هتلاقيها مع مين؟ ايوه اول واحدة would phone. The second sentence, 17. My mother warned me space that game it's dangerous. ماما حذرتني اني ما العبش الجيم ديت لانها خطيرة. يبقى my mother warned me not to play او not to try this game. حضرتك في الامتحان ممكن يلخبطك وبيقول لك not to try وممكن يحط لك برضو في الاختيارات to not try. ما تتلخبطش انا عايز not to مش to not ابدا. يبقى my mother wanted me not to try that game it's dangerous. تعال نروح على second sentence question number 18. The kitchen is clean and bright today. It's space in the morning. الكيتشن متنظف جدا ونظيف. معنى كده ان اكيد حد نضفه الصبح. انا قلت اكيد. اكيد في deduction يعني must. وقدامي 2 must have been swept و must sweep. بتكلم هنا في البريزنت ولا في الباست؟ انت هتقولي فوق is clean دوت present. بس عيش اللحظة كده هو clean عشان حد نظفه. حد عمل حاجة في الباست. والباست مع المودل verbs على طول كان بيجي معاهم have plus ال PP. علشان كده هختار must have been swept. يا ترى هتسألني ليه حاطط pen؟ أنا حاطط pen لأن هنا sentence passive. الكيتشن مش هينظف نفسه أكيد هيتنظف. يبقى must have been swept. The second sentence. We had arrived at the cafe space as the match began. احنا وصلنا والماتش بدأ. عندنا هنا 2 actions. One of them happened before the other. تعال نروح عند الجزء الأقدم الأكشن القديم اللي حصل الأول هو had arrived ونكتب عليه number 1. هسألك أنا عرفت منين إن هو number 1؟ من وجود الباست بيرفكت had plus ال PP. وجود had plus ال PP يقول لك إن دوت الأولد أكشن. معنى كده اللي هناك هو second action. مين في يونت 1 عندك بيتكلم عن الباست تنسز كلها؟ مين كان بيجي مع النيو اكشن او السكند اكشن؟ كان في كلمه before او by the time. انت ما لقيتهمش. هقعد اعيط في الامتحان ولا اروح ادور على حاجه مناسبه ليها؟ مين المناسب للسنتنس هنا؟ ايوه يا مستر عندنا after that. لان انت عارف ان after that equal before و before that equal after. عشان كده هختار اول واحده after that. Question 20. My bedroom floor is very clean. It has already spaced well. البيدروم عندي متنظف معنى كده ان حد مسحه كويس. طب ما تيجي نشوف هو البيدروم هيكنس نفسه؟
أو الفلور هتكنس نفسها؟ أكيد لأ. السنتنس باسيف. بما إنها باسيف، عارفين وحافظين في الباسيف عندنا إن الباسيف عبارة عن كلمتين verb to be plus البي بي. دور تحت على verb to be plus البي بي. أول واحدة فيها ing مش عايزها، التانية فيها verb to be plus البي بي هحطها معايا، والتانية برضو been swept برضو verb to be plus البي بي هحطها في بالي، الأخيرة فيها ing مش عايزها. كان بختار ما بين 2 و 3. بص على التنس بتاع السنتنس. It has already space well. has already the present perfect. والpresent perfect في الباسف كنا بنختار معاه مين؟ has or have been plus البي بي. فلما هاجي اختار هنا تبقى has already been swept. The second sentence. Freelance workers العمال اللي نفسهم او اللي شغالين مع نفسهم اللي هم العمل الحر have to space their own accounts. محتاجين يعملوا الاكونتس بتاعتهم بنفسهم. وعندك في الكولوكيشنز كلمة accounts كان بتيجي مع مين؟ do their own accounts. بيعملوا الاكونتس بتاعتهم حساباتهم بنفسهم. do their own accounts. Then this is the man space helped my grandfather last week. بيكلمني هنا عن الريلاتيف كلوز، وانت درست الريلاتيف كلوز كاملا في يونت نمبر 3. يا ترى المان البيرسون البني ادم كان بيجي مع مين في الريلاتيف كلوز؟ ايوه يا مستر، كان بيجي معاها هو وهوم وذات. هنا في الاختيارات مديك هو هوم، يا ترى اختار مين فيهم؟ تعال نشوف الفرق. قلنا يا مستر ان هو كانت بتيجي مع السبجكت والاوبجكت في نفس الوقت، لكن هوم كانت بتيجي مع الاوبجكت بس. يعني ايه الكلام دوت؟ حضرتك بص على السنتنس، المان دوت هو اللي عمل الاكشن ولا الاكشن حصل فيه؟ هو اللي ساعد ولا هو اللي اتساعد؟ The man space helped هو اللي عمل الاكشن، يبقى هو السبجكت. مع السبجكت كنا بنختار مين؟ كنا بنختار هو. ليه ما اخترناش هوم؟ ليه ما اخترناش هوم عند حضرتك؟ ما اخترناش هوم لان هوم بتتكلم عن الاوبجكت، عشان كده ما اخترناهاش. فبالتالي وير احنا عارفينها مع البليس مش عايزينها، which مع الانيمالز، هوم مع الاوبجكت وفوق البني ادم هو اللي عمل الاكشن. اما هنا هنختار مين؟ هنختار هو بس. Then the second sentence. Space furniture in this shop is sold. You can look in another shop. كل الأثاث الموجود هنا اتباع، فممكن تدور في محل تاني. كل الأساس، مش كلاهما أو حد منهم. All furniture. وتسألني تقول لي ليه حاطط is؟ هو حاطط is لأن الفurniture uncountable، وانت عارف ان كل ال uncountable nouns comes with singular verb. The second sentence. 24. Space she be asked now, she would refuse the offer. She is in a bad mood. هي في bad mood، في مود سيء، فبالتالي اي حد هيطلب منها حاجة او يسأل على حاجة مش هترد عليه. انت شايف ان السنتنس فيها F. تعال نفكر مع بعض. would refuse دوت انهي كيس؟ ده كيس نمبر 2. second كيس من F. فضل دور تحت على F. لقيت F، ايوه، بس المفروض F يكون وراها past simple في السكند. هو فوق بيقول لي she be، معنى دوت infinitive، يعني في F omission يا مستر. مين في السكند كيس كنت بتشيل F وتحط مكانها وبتجيب وراها الانفينيتيف؟ ايوه should. should subject infinitive. هتقولي طب ليه ما اختارش where؟ where بيجي وراها الانفينيتيف برضو مع السكند كيس، بس محتاجه to يا مستر. لو كانت to be كنت اخترت where. هنا be بس، علشان كده لما هختار should. should is the only answer. Should she be asked now, she would refuse the offer. She is in a bad mood. The second. That new mobile phone is space expensive for me to buy. الموبايل فون اللي قصادي دوت غالي جدا عليا لدرجة ان انا مش قادر اشتريه. مبدئيا هو بيقول لك to buy to plus infinitive، و to plus infinitive درستهم انت مع so such و to enough في unit number 5. فلما هتختار so such كان بيجي معاهم that مش عايزهم، كده انا بختار لا to لا اما enough. يا ترى الموبايل كان غالي كفايه ان انا اشتريه ولا غالي جدا عليا لدرجه ان انا مش قادر اشتريه؟ غالي جدا لدرجه اني مش قادر اشتريه، تبقى too expensive for me to buy. جدا لدرجه الا. The second sentence. 26. Tomorrow I will see Nada. إسراء said she would see Nada space. ده report speech، فلازم تحول tomorrow. انت حافظها tomorrow دايما بتحول تبقى the following day او the next day. Then 27. I suggest that space exercise 2 again. وانت عارف واخدنا اكتر من مرة في التنس بتاعنا والتنس بتاع sentence suggest والرول بتاع suggest ان suggest ممكن يجي وراها 3 حاجات، فاكرهم؟ قلناهم اكتر من مرة في منهجنا.
suggest ممكن يجي وراها ing على طول لو مفيش وراها بني آدمين. I suggest going. طب لو جيت وراها object I suggest him to go. to plus infinitive لو في him كobject. طب لو جه بعدها that وراها sentence. السنتنس اللي هتجيبها ديت الفيرب فيها يبقى infinitive أو should plus infinitive. should plus infinitive. ولازم تعرف ان that optional ممكن نكتبها وممكن لا. علشان كده بما انه قال that هيجيب وراها sentence. السنتنس اللي هتيجي هنا لازم بعد اذنك تجيب لي فيها الانفينيتيف. دور على تحت. الاولى فيها ing مش عايزها، الثانيه انفينيتيف صح، الثالثه ing لا، اللي بعدها will لا. فلما هختار she do. وما تنساش ان suggest equal recommend يا مستر. The second sentence 28. Noise space me headache. الضوضاء بتسبب لي إزعاج أو بتسبب لي صداع. Noise موجود عندك. gives me headache. بتسبب لي. Then جاب لك passage وننزل نحل عليها. طبعا جهز نفسك للباسج في الامتحان إن شاء الله هتبقى لذيذة وهتعرفها. هو هنا مترجم لك بعض الكلمات بالعربي بس في الامتحان ما اعتقدش انه ممكن يديك الترانسليشن بتاعت الكلمات. شيء طبيعي في الكومبرهنشن عندك انك تلاقي كلمتين 3 او حتى 4 اول مره تشوفهم، فانت بتخمن معناهم من الكونتكست من السياق. لازم تفهم الكلام من اوله لاخره. تعال نقرا الباسج مع بعض. Have you watched a video or a movie on the internet? Have you downloaded any material from the internet? Have you shared any videos before? عمرك شاركت أي فيديوز قبل كده مع حد؟ Do you think it's legal for these sites to share these materials without the owner's permission? هل تعتقد إني ممكن من القانوني إنك تشارك الكلام ده من غير ما تاخد البرميشن بتاع صاحبها؟ Movie studios and recording companies are in a constant fight against piracy. شركات الفيديوهات والأفلام في صراع دائم ضد السرقة الأدبية أو القرصنة، إن بعض السايتس بتسرق منهم أفلامهم. The internet is the worst culprit. الإنترنت هو أسوأ مجرم. People often upload or watch pirated materials, especially on video sharing sites. زي مثلا نتفليكس وإيجيبست. نتفليكس بينزل أفلام تروح إيجيبست سرقها منه. The companies try to shut down these sites. They even sue both of them, sue the people using this material. بيقضوهم في المحاكم. Still, it has been of little use thus far. There are just too many people and websites with pirated materials. As well, these methods are making the studios and companies unpopular with the public. لدرجة إن الناس بدأت ما تحبش السايتس الكبيرة اللي بتنزل الفيديوهات. ليه؟ People are starting to see these companies as greedy. إحنا اللي فينا بيشترك مثلا في نتفليكس أو كده بيدفع فلوس كتير، فبالنسبة له هو عايز يشوف حاجة من غير فلوس، فبيخلونا نلجأ إن احنا نتفرج على الأفلام من السايتس اللي بتسرق ديت. Then the last paragraph. However, a new kind of software may change the nature of this fight. بنحاول دلوقتي نجيب سوفت وير نقدر نقضي بيه على الجريمة ديت. إزاي؟ Amazingly, it's advertising software that's making a difference. This new software can actually analyze videos on the internet. بيعمل تحليل للفيديوهات. السوفت وير والبرامج الجديدة هتعمل تحليل للفيديو الموجود على النت، والتحليل ده هينتج عنه إيه؟ تعال نشوف. When it finds a pirated video clip, it doesn't report it. لو لقى فيديو مسروق من موقع رئيسي مش هيعمل ريبورتنج على الشخص أو السايت اللي سرقه. Instead, it just puts an advertising يعني أو advertisement إعلان at the bottom of the video. This is an ad for the original source of the material. فكرة جميلة جدا. يعني أنا كنتفليكس لو سرقت أنت مني فيديو وحطيته على إيجيبست، أنا مش هعمل إبلاغ، مش هبلغ عنك. أنا هستخدم السوفت وير دوت إني يحط الإعلانات بتاعتي أو إعلانات منتجي عندك على الفيديو بتاعك، بحيث إن كده سرقت مني فيديو بس في نفس الوقت بتعمل لي أنا إعلانات. كده الفكرة خدمت الجميع. For example, it could show a link to the website of the studio or recording company, or it could show an ad for a product that the company owns. يعني هسيبك تسرق مني
وفي نفس الوقت هحط الدعاية بتاعتي على الفيديو اللي انت واخده مني انا، فانت كده بتعملي دعاية وانت مش حاسس. And this way each pirated copy would actually help make money for the original company. يعني انت كده بتروج لي منتجي بالطريقة ديت، ودي طريقة هتنفع الاتنين، سواء الشركة اللي عملت الفيديو او حتى اللي انت السايت اللي سرق الفيديو دوت. تعال نشوف الحل بتاعنا. بيقول لك the main idea of this passage. دايما توقع السؤال ده في الامتحان، يسألك عن المين ايديا فوق. شوف كده. how to reproduce movies. لا. a new way to fight piracy، القرصنة نفسها. ممكن أبص على الباقي. video companies new piracy. تعال نشوف الباقي. beat them not join them. لو أنت فكرت كده في الفيرست passage بس أو الفيرست paragraph كان ممكن تقول video companies new piracy، بس أنت دلوقتي قريت للآخر واداك فكرة جديدة نقدر نواجه بيها البايرسي ديت، القرصنة دي، عشان كده هنختار a new way to fight piracy. Then the second one نفس الباسج مديك عليها أسئلة برضو. The synonym of the underlying word constant. كلمة constant اللي احنا هنشوفها فوق الأندلاين ديت. movie studios and recording companies are in a constant fight against piracy. constant معناها دائم أو مستمر. يا ترى equal مين تحت؟ steepy شديد الانحدار. stingy equal مين معناها بخيل. sleepy نائم أو عليه النوم. steady جاهز أو مستمر أو دائم. أيوة هي كلمة steady. Then the second sentence. video piracy, movie studio and recording companies. يا ترى بتعمل لهم ايه؟ قرصنة الفيديوهات بيسبب لهم ايه؟ بيسبب لهم harm. أيوة. benefit يستفيد أو يفيد. support بيدعم ولا enhance يحسن. عايزين harm بتسبب لهم ضرر. Then the second. According to the passage, the companies followed spaceways to face video piracy. تعال نطلع نشوف هم أخذوا كام تدابير عشان يواجهوا بيها المشكلة ديت. هتلاقيها عندك في السكند paragraph. The companies try to shut down these sites. ده number one. They even sue the people using this material. بيقضوهم ويروحوا وراهم في المحاكم. Still it has been little used thus far. تمام. كده هم two measures بس. طريقتين. Two ways. The second. Instead of fighting the pirated videos, the company spaced them. بدل ما يحاربوهم الكامبانيز قررت تتعامل معاهم ازاي. watched يشوفوا منتجاتهم المسروقة. ran away for. made use of or shared. أكيد هيستغلوهم عن طريق الإعلانات، فأكيد made use of. The second sentence. When the software finds a pirated video clip, it doesn't report it. The underlying word is a or an pirated video. فيديو مقرصن أو فيديو مسروق. هو وصف الفيديو، وصف الناون، واللي بيوصف الناون عندي هو ايه؟ هو الادجective. تمام. adjective. The second. Which of the following sentence can summarize the last paragraph? اللاست باراجراف ده اللي اداك فيه الحل الجديد، الطريقة الجديدة، السوفت وير الجديد اللي هيساعدهم في الدعاية لمنتجاتهم المسروقة. هو مين؟ تعال نشوف. When you meet them, play with them. أكيد لأ. If you can help them, neglect them. لو تقدر تساعدهم تجاهلهم. لا. If you cannot see them, look for them. لو مليتهمش دور عليهم. أكيد لأ. وآخر واحدة. If you cannot beat them, join them. لو مش قادر عليهم شارك معاهم. تمام. هو دي أقرب واحدة للحل يعني. تمام. The second sentence. If you want to download a video from the internet, you must have. لو أنت عايز تعمل downloading على الإنترنت مفروض يبقى معاك مين؟ The author contract. العقد بتاع الأوثر الرايتر. لأ. The owner permission. تصريح من الأونر. تمام. أبص على الباقي برضه عشان أتأكد. Your parents permission. محدش جاب سيرة parents خالص. Your contract of download. download ملوش contract، عشان كده the owner's permission. تصريح من المالك. Then the second. The public see companies greedy because. احنا العامة بنشوف ان الشركات الكبيرة اللي بتنتج فيديوهات ديت greedy جشعين. ليه يا ترى؟ Their movies are too boring. ما قلناش boring خالص. They fight against the pirates.
ممكن أبص على الباقي. They show the public. هم بيقادوا البابليك، بيقادوا العامة. لا مش بيقادوا العامة خالص، هم بيقادوا البايرتس نفسهم. Their movies are bad ones. محدش اتكلم على نوع الموفيز خالص. هو فوق قايل لك ان البابليك start to see them greedy لانهم بيقادوهم وبيجروا وراهم وبيتابعوهم. يبقى they fight against the pirates. Then the second sentence. What's the role of the new software? software الجديد هيعمل ايه؟ It can clear up any disagreement. ممكن فعلا. اشوف الباقي. It may not finish the fight. لا حضرتك هو كان حل كويس. It will complicate the conflict. هيخلي الصراع أكثر تعقيدا. لا. It might forgive downloading. مش forgive خالص للداونلودينج. هي أول واحدة. It can clear up any disagreement. ممكن يفض الشباك بين الاثنين بحيث ان الاثنين يكونوا مستفيدين. بما اني مش قادر امسكك فهخليك تساعدني. Then كده خلصنا الباسج ويرجعك للأسئلة. خلصت الباسج وروح على أسئلة الرايتنج. بيسألك هنا بقى بيقول لك What is an adjective? It's a word that. مين هو الادجكتيف؟ الادجكتيف بيعمل ايه في دول؟ انت اخدت ال parts of speech كلها. تعال نشوف واحدة واحدة. Express an action or a state of being. لا دوت الverb. Refers to a person, place, thing or idea. لا ده noun. Gives more details about the verb. دوت الادverb. Describes a noun or pronoun. أيوة فعلا الادجكتيف describe a noun or pronoun. Then the second one. Which of the following has the correct ending punctuation mark? punctuation mark تحت مناسبة لمين؟ تعال نشوف ونقرا السنتنس. أنا ما قلقان في الامتحان إنك تشوف should في الأول تفتكرها question. ما تقرا كده السنتنس تشوفها question ولا لأ؟ Should he play well, he will win the match. لو لعب كويس هيكسب. مش واخد بالك إن أصلا هنا كان أصلها كان F وده F omission في أنهي case؟ الجزء اللي هناك فيه well يبقى دوت first case. should subject infinitive عشان كده جايب he play ما قالش he plays. should he play كان أصلها if he plays he will win. بما إنها if he plays يعني دي جملة عادية statement informative sentence بتدي معلومات. فشيء طبيعي إن السنتنس اللي تديك معلومات ما يكونش آخرها خالص semicolon ولا colon. ما يكونش آخرها question mark وما يكونش آخرها exclamation mark. هيكون آخرها full stop يا مستر لأنها بتديك معلومات. لو كان لعب كويس كان كسب الماتش. عشان كده هختار number 3. Then the second sentence. Which of the following has the correct punctuation? تعال نشوف. He is a strong healthy man. هو مديك كذا adjective. 2 بالضبط. ولو كررت الادجكتيف بتحاول تحط بينهم commas. فعشان كده هنحط commas بعد الأولانية. هو هنا حاطتها بعد healthy ودوت غلط. هنا حاطتها بعد strong و healthy يعمل لك فرح ما شاء الله ودوت غلط. هنا مش حاطتها خالص ودوت غلط. في الأخيرة حاطتها بعد أول adjective ودوت هو اللي صح. He's a strong healthy man. That's number 4. Then the canal is 5 meters deep. Which word is an adjective? مين تحت adjective؟ بكل سهولة طبعا انت عارف ان كلمة deep هي الادجكتيف معناها عميق. Then the second one. You can depend on her. She is space conscientious, space intelligent. انت ممكن تعتمد عليها. بما انك ممكن تعتمد عليها يبقى هي الاثنين عندها ضمير وذكية في نفس الوقت. علشان كده she is ايوه both conscientious and intelligent. ليه ما قلتش الأولانية؟ not معناها هي ما عندهاش ضمير. neither nor معنى كده لا هي ذكية ولا عندها ضمير. either or هي واحدة فيهم. لا intelligent لا إما conscientious. أنا عايز هي الاثنين مع بعض تبقى both. The second 44. The final sentence of a paragraph is called. الفاينل sentence مين في دول؟ طبعا بكل سهولة the closing sentence. تقريبا ده أسهل سؤال موجود عندك في الإكزام. Then مديك مسج وبيقول لك choose the best closing sentence. اختار ال closing sentence المناسبة هنا. تعال نقرأ. I'm very happy with my doctor. He always takes the time to listen to the details of my complaints. بيسمع شكوتي كويس. When I was in the hospital, he came to visit me. He always makes sure I get the medicine I need. بيتأكد دايما ان انا باخد الميديسن اللي انا محتاجه. تعال نشوف مين السنتنس المناسبة نختم بيها الحوار اللي فوق. I'm very happy with my doctor.
هي مناسبة بصراحة، بس انت لو بصيت هتلاقي ان اول سنتنس فوق اصلا اللي هو قايلها هي اصلا اللي عايز يختارها تحت، عشان كده مش هختارها. طيب the second one بيقول لك seeing a doctor has become very expensive. محدش جاب سيرة الفلوس خالص هنا. Then several of my friends now go to see him and they like him as much as I do. تمام، صحيحة، ممكن اختارها، بس اتأكد برضو من الأخيرة. I love my father. ما حدش جاب سيرة father خالص، عشان كده اختار number 3. Then the second one, which of these can't be used in a formal email. الفورمال ايميل هنا ما ينفعش استخدم معاه مين؟ الفورمال يعني اللي هتكتبه للشركة بتاعتك. المفروض استخدم فورمال، صح؟ مفروض لازم في unity united وحدة. being decent لازم تتكلم بصفة مهذبة. بس ما ينفعش استخدم slang يعني اللغة العامية، ما ينفعش استخدم اللغة العامية عندي. Then دخلنا على translation 47. تعال نشوف الترانسليشن وبنحاول نقسمها، ما بنحلهاش كلها مرة واحدة، بنحاول ناخدها على أجزاء. تعال نشوف. Global trade leads to a big economic growth in different regions all over the world. هقف عند all over the world وهنزل أقارن الإجابة. التجارة العالمية تؤدي إلى نمو اقتصادي كبير في أقاليم مختلفة في كل أنحاء العالم. لغاية هنا السنتنس صح. وقارن بعناية كده اللي تحتها كده، الكلمات تحت بعضها تمام مظبوط، مفيش بينهم اختلاف. وكذلك اللي بعدها تعال نشوفهم. بيقول لك هنا النمو اقتصادي محلي، هو فوق كبير، هو قال هنا محلي، ومديك في الكويشن نفسه leads to a big economic growth in different regions. كان big، هو خلاها محلي، فشكرا مش معانا. التجارة العالمية تؤدي إلى نمو اقتصادي كبير في أقاليم مختلفة في كل أنحاء العالم. لغاية دلوقتي احنا استبعدنا واحدة. طبعا في الامتحان بيبقى عندك وقت، اقرأ الكلام لآخره أكتر من مرة، وخلي بالك من الفروق بين الكلمات. ممكن كلمة أنت تقراها صح وهي مكتوبة غلط. تعال نكمل فوق. So all the world countries aim to develop it greatly. تعال نشوف. لذلك تسعى دول العالم لتنميتها بشكل ضعيف. هو فوق بقى لك greatly، ايه اللي خلاها ضعيف؟ شكرا، ديت مش معانا. واللي بعدها احنا كده مستبعدينها، عشان كده مش هنقراها. طيب لذلك تسعى دول العالم لتنميتها بشكل كبير. صح، لغاية دلوقتي صح. اشوف الأخيرة. لذلك لا تسعى، هو قايل لك لا، يعني غير المينينج اللي فوق، عشان كده مش هختارها. كده الوحيدة صح هي نمبر 3. التجارة العالمية تؤدي إلى نمو اقتصادي كبير في أقاليم مختلفة في كل أنحاء العالم. لذلك تسعى دول العالم لتنميتها بشكل كبير. في الامتحان خد وقتك كامل وانت بتحل الترانسليشن. شوف كلمة لا اللي احنا شلناها هنا، ممكن ما تكونش واخد بالك منها وانت بتحل بسرعة. That's number 3. Then the second one. I like living in open places and fresh air and spending much time in parks among the trees and flowers. هقف عند flowers وانزل اقارن تحت. أحب الحياة في الأماكن المفتوحة والهواء الطلق وقضاء وقت كبيرا في الحدائق بين الأشجار والورود. لغاية دلوقتي صح. أحب الحياة في الأماكن المفتوحة والهواء الطلق وقضاء وقتا قليلا. فوق كان much time، هو نزل لها قليلا، عشان كده ديت مش معانا. لا أحب الحياة، شكرا، من أول كلمة سنتنس بايظة. هو فوق بيقول لك I like، هو خلاها لا أحب. أحب الحياة في الأماكن المفتوحة والهواء الطلق وقضاء وقت كبيرا في الحدائق بين الأشجار والورود. تمام. روح على الجزء الثاني. I don't like close or crowded places with people. وأحب الأماكن. فوق قال لك I don't like، هو خلاها أحب، فشكرا مش معانا. أتأكد أن الأخيرة صح. ولا أحب الأماكن المغلقة أو المزدحمة. تمام، هي ديت المظبوطة فيهم. بنكرر تاني، في الامتحان خد وقتك كامل وانت بتختار الترانسليشن بالذات. احيانا بيكون كلمة انت مش شايفها وهي مكتوبة قدامك. The second، إذا كان العكس from Arabic into English. تعال نشوف. تعتبر السياحة البيئية أحد أهم أنواع السياحة الآن. لذلك تشجع مصر السياحة البيئية لحماية البيئات المختلفة في جميع أنحاء البلاد وخاصة على ساحل البحر الأحمر. تعال نشوف. Ecotourism is one of the most important kinds of tourism nowadays. ونبص على بعدها برضو. Ecotourism is one of the most important kinds of tourism nowadays.
Ecotourism is one of the most important kinds of tourism now. Last years. اقف هنا بقى. بيقول لك last years. فوق كان بيقول لك الآن. ايه اللي خلاها last years؟ كده ديت مش معانا. روح على بعدها. Ecotourism is one of the least. هي المفروض one of the most. هو خلاها the least. فاحنا مش عايزينها. كده بقارن من أول التاني. So Egypt encouraged ecotourism to protect the different environments all over the country, especially along the Red Sea coast. صح. شوف على الثانية. So Egypt encourages ecotourism to destroy. هو فوق بيقول لك لحماية. يعني protect مش destroy. علشان كده اختار number 1. Then the last question number 50. Translation. يقول لك أشياء غريبة نلاحظها في مجتمعاتنا في الفترة الأخيرة، فهناك من الآباء والأمهات من لا يعتنون بأطفالهم كما ينبغي، لأنهم أشخاص لا يتحملون المسؤولية، ونتيجة ذلك هو أطفال الشوارع. تعال نشوف. Strange thing can notice. ال strange thing هتنوتس نفسها، المفروض هنا دوت passive can be noticed. شكرا دي مش عايزها. روح اللي بعدها. Strange things can be noticed in our society recently. Some parents don't look after their children well because they are irresponsible people. The result of this is homeless children. ماشي. حطها في بالي إن ما لقيتش فيها غلطة ممكن ألاقي فيها بس أتأكد من الباقي. يقول لك strange things can be noticed in our society recently. Some parents look after. هو فوق بيقول لك بعض من الآباء والأمهات من لا يعتنون. هو قال لك لو خليها positive عشان كده حضرتك مش عايز السنتنس ديت. واللي بعدها strange things can be noticed in our societies recently. Some parents don't look for their children well because they aren't responsible people. هم مفروض responsible for their children، مفروض هم مسؤولين. هو خلاهم هنا غير مسؤولين، يعني رفع عنهم المسؤولية. لا يا مستر، هم مسؤولين بس لا يتحملوا المسؤولية بتاعتهم، عشان كده اخترنا irresponsible people. هم مفروض يبقى عندهم مسؤولية بس هم متخليين عنها، اللي هي موجودة عندنا في number 2. عشان كده لما هنيجي نختار number 2 قصاد حضرتك. Strange things can be noticed in our society recently. Some parents don't look after their children well because they are irresponsible people. The result of this is homeless children. ونتيجة لده هو أطفال الشوارع. علشان كده هنختار number 2. كده احنا خلصنا 50 question، 50 سؤال حليناهم كلهم. نتأكد ان الكل محلول تحت. أجبت على 50 من 50 سؤال يعني 100%. ولو عايز تتأكد أكتر من على اليمين هنا تقدر تشوف انك جاوبت على كل الأسئلة كلها متظلل باللون اللي انت شايفه قدامك. تعال نعمل إنهاء للامتحان. أنهينا الامتحان وادانا التقرير بتاعنا. حلينا 50 سؤال، 50 من 50 إجاباتهم كلهم صحيحة. الامتحان حليناه قد إيه؟ حليناه في 37 دقيقة أو 36 ثانية. بس بيقول لك قدامك أهو مدة الامتحان التقليدية 3 ساعات. خد وقتك كامل. أنا هنا طبعا كنت بحل بشكل سريع شوية، ده عشان الفيديو مش عايز أطول الفيديو عليك، خصوصا أنت في وقت ريفيجن دلوقتي محتاج حاجة تحلها على السريع وتستفاد منها بشكل سريع. ما طولناهوش، لكن انت في الامتحان عندك 3 ساعات كاملين، وانت عارف انك هتحل في البابل شيت بأني طريقة. قلنا لك كذا مرة بتحل طبعا في البابل شيت الأول بالرصاص، وبعد كده بتنزل إجابتك على التابلت وبترجع للبابل شيت تاني بتأكد عليه بالجاف. خد وقتك بشكل كبير. انت ان شاء الله 3 ساعات طلع فيهم كل قدراتك. امتحانك بإذن الله هيجي سهل. وانت كمان فكر في المجهود اللي انت بذلته طول السنة. انت بذلت مجهود كبير سواء في دروسك ومذاكرتك ومواصلاتك، وفي نفس الوقت خلي باباك ومامتك وأهلك كلهم يدعوا لك. إن شاء الله ربنا عمره ما هيضيع تعبك أبدا. اعرف دايما كل ما بتبذل جهد حضرتك ربنا بيديلك على مقدار الجهد اللي انت بذلته. أي نعم الناس بتحكم بالمجموع، بس ربنا ليه جهدك انت اللي بتبذله. إن شاء الله ربنا هيوفقك في اللي انت فيه، ودعواتك معانا واحنا برضو بندعي لك. نشوف حضرتك على خير إن شاء الله مع النموذج الاسترشادي الثاني. السلام عليكم.